السلام شيرات، ان شاء الله تكونوا كاع غاية وانتم تشوفوا في ma vidéo. واليوم جيت نهضر لكم على قائمة جهاز العروسة الخاصة بيا. انا ما درتش النيميروات وما درتش، صافي نتوما النيميروات كيما تبغوا، juste باه نوريلكم كاش صوالح تنساوهم ولا. نبداو بصوالح الصلاة: طقم الصلاة، سجادة الصلاة، مصحف bien sûr، صح، الأفرشة كاين خايط، دراوات، ليزار، تفريشة، مطارح، les couettes، couvre-lit، couverture، tapis، اللحوف، descente-lit، ملابس الشتا، كاين بيجاما تاع des بيجامات، بدعيات، بدعية الخرجة وبدعية الدار، بدعية بيجاما تاع القضيان، فيزوات، les parfums، بدعية القضيان، صح، peignoir تدي طويل قصير، peignoir تاع كيما نقولو تزيدي ولا peignoir شباب، بونتوفات، تقاشير. هنا تاع الصيف، بيجامات الصيف، بيجاما شابة للخرجة ولا يكون عندك عرس ولا تبغي تباتي تلبسيها، بدعية الدار، بدعية القضيان، سروال ألادان نبغيهم بزاف، جبة تاع قبايل، جبادور كيما حنا عندنا الجبادور في الغرب، شورت ولا pantacourt، فيزوات، كيما تبغي نوعي في صوالحك، بلايغ الدار والشغل والخرجة، و les shorts plus البيستي تاعهم، les robes mini، les sous-vêtements عندنا les deux pièces، slip تاع toujours plus les soutiens تماغيو les couleurs، slip تاع les règles حاشاكم، les strings، les panty، بيجاما تاع ال satin، chemise de nuit، nuisette، bustier، فيزو تاع الصيف. ملابس الخرجة هنا كل وحدة و style تاعها وما على باليش. انايا ساجدة، انا ندير عندي ساجدة مع المغيم معاهم الخمار مع ال sac ولا bottes ولا تدي manteau، شال تاع الشتا. تاع الصيف درت les robes، robe تاع الصيف تاع خرجة، ساجدة خفيفة toujours مع الخمار وال sac، sandales ولا ملاية جلابة. هنا تاع الحمام، les serviettes pour toujours، صح، ال serviettes هادوك الشابين تاع دونتيل ولا يجوك ضياف ولا انتي تخرجي ولا sortie de bain، serviettes homme grand petit تديهم من راجلك باش كي مع les serviettes تاعو، porte-savon، brosse à dents، tapis اللي تقعدي عليه في الحمام، صحة، la trousse، طاسة، البنك تقعدي عليه، البنيقة، الكياسة و chouchou de bain، حجرة تاع الرجلين حاشاكم، ال pantoufles اللي تخرجي دوش تلبسيها، والفوطة اللي تدخلي بها للدوش، شي دوش الحمام. صح، نروحو لل cosmétique. دوكا اني دايرة série تاع شامبوان، اني دايرة les marques، كاين سواليس، كاين الترادو، كاين سيوس، كاين Énergie Fruits مع l'après-shampoing تاعو، الماسك وكلش كاع une série، série تاع Enchanteur plus série جونسون، l'huile، lotion و talc، صح، gel douche de فينوس، كوتيج، نيفيا، Enchanteur، مونوغوتاس، سمارت بودي، تاهيتي اي دوف، صح، lait de corps، مونوغوتاس، Enchanteur، دوف، فازلين، فارماسي، جونسون موف ريحتها شابة، تيرمو فيفا، صح، les savons كاين دوف، كاين بالموليف، نيفيا، تيرمو فيفا، بوتي مارسيي، كاين فينوس liquide، كاين زيست، كاين مونصافو، وسواليس savon liquide هذا للوجه، صح، sérum pour les cheveux كاين سواليس، كوكوني، اليس، كاين l'huile de coco، crème de main ميكسا plus crème de pied اوي، كاين gommage، gel nettoyant plus crème de jour، crème de nuit، كاين نيفيا، فارماسي، هادو les marques شابين. كاين anti-soleil، كاين les masques، série intime، gel douche و savon، déodorant bien sûr، crème فازلين corps، pommade tube جي marron ايو فيها ريحة الشوكولا، كاين démaquillant. Plus les démaquillants، كاين Nivea Garnier ولا تدو lingettes، كاين lotion nettoyant Delo visage، الاخرى ما عقلتش هي، dentifrice، brosse à dents، Listerine. صح، هادو تاع ال bain de bouche، كاين ليستيرين، كاين Colgate Max White en blanc rouge، la couleur تاعهم في ال blanc rouge. صح، paquet تاع ال rasoir تاع فينوس، كاين la cire، كاين ال wax، كاين الغاليه، كاين ثاني هذه la marque تاع Body Nature ثاني شابه، crème d'épilation. صح، ماء الورد، eau de Cologne، كاين فا، كاين اوي. صح، مراية هنا كبيرة ولا صغيرة، صابون دزاير، coton disque، coton-tige. صح، les cotons normal، on sait jamais تنجرحي ولا. Lingettes، كاين stick، كاين les marques Dove، Sanex، Rexona، Nivea، فا، كاين les déodorants، كاين les brumes de corps، كاين Vaso، Lovelia، Black Opium، Frano Gold، كاين La Vie est Belle، كاين كيسما Breeze. تدو les protège-slips حاشاكم، les bandes، les papiers hygiéniques، crème Vals تاع ضد التعرق. صح، تدو trousse تاع المكياج، تدو la trousse تاني تاع la zone intime، تدو la trousse راجلكم، تدو la trousse تاعكم تاع الحمام. صحة، تدو تاني pinceau باش ديرو به les colorations تبغوا تصبغوا شعركم، ولا هذاك الشابو تاع les mèches تاني تشروه. وتدو الشب معطر، l'huile de vaseline après rasage، هذا الزيت تاع الفازلين. صح، crème hydratante، كاين Nivea Soft، كاين Dove، كاين سنوناس، كاين اليس، vaseline tube ما. صح، صابون البلدي هذا شباب، كاتبين فيه زينة العرائس. تدو الترادو هذاك بديل الزيت، glycérine، lingettes intimes. صح، bain de bouche، هنا ال make-up، les pinceaux، primer، تدو les fonds de teint liquide ou poudre، تدو anti-cernes، contour، fard à joues ولا ال blush، fixateur. عييت عقلكم راني غير نهدر. صح، trace à lèvres، كاين rouge à lèvres، تدو mat ولا gloss ولا كريم ولا كيما تبغوا، les épingles، paquet تاع المقص ولا قاط وال coupe-ongles، تدو beauty blender ولا هذوك les éponges اللي ديرو بيهم ال fond de teint، تدو CC crème ولا BB crème، défraîchissant اني نديريتو. صح، poudre brillante تاع ديروها نهار العرس، هذيك اللي تبريي. تدو les palettes، eye-liner، ricil، les fards وحدهم، تدو الشفار، تدو ال highlighter، crayon sourcils، تدو السيراج، les cintres اللي مش داخله في الماكياج، ما باليش كاع عقلي وين كان كي كتبتها. صح، les vernis، هذيك l'appareil اللي طلعوا بها الشفار، gel à sourcils، تدو les masques، les gommages Evoluderm. كاين هذيك الريحه Lovelia pour les cheveux، Lovelia كاين تاع les mains وهذيك كاين تاع les cheveux. صح، تدو les glitters، هذوك fard à paupières اللي وحدهم. هادو هما normalement الاخرين. صح، سيشوار، تدو lisseur، تدو هذيك l'appareil تاع massage de peau ولا brosse nettoyant visage. هنا تاع la zone intime، تدو Dexeryl، Biafine، زيت الليمون، زيت الورد، هذو تاع الاسودات تاع المنطقة الحساسة. هذا هو الفيديو تاع اليوم. Bon، هادو les accessoires. ان شاء الله يكون يعجبكم، وبالك تفكرت quelques trucs نتوما بالك نسيتوهم. وما تنساوش like، وكذا اول مرة كنتي تشوفي في القناة تاعي ديري abonner. تهلاو في رواحكم، bye bye.